دير بالك السومة وراك، السومة خطفها، دير بالك هيدا ما بيمزحش معه بنوب، هيدا جلاد ما بيمزح قدامه بنوب. الخريبين الخريبين عم يلعبها للسومة، يا دلة يا دلة يا دلة، شو هالتسديدة الكتير nice. السو هيدا اللاعب ما بيمزحش معاه بنوب، حارسنا نمر على فهد على اسد. يا الله يا الله يا الله، العبها حسن معتوق على الرواق الايسر، حسن يلا يا حسون يلا يا حسون، جول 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 جول، يا دلة يا دلة يا دلة يا دلة يا دلة، مش معقول شو هيدا اللعب يا عمي. المعتوق خلاه يلف ويدوخ لعبد الرحمن ويس، شو هالدفاع السوري، شو بسكوت، يا الله يا الله على البسكوت. الكرة خطيرة كمان لبنانية لمنتخبنا، بيشوط يا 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 يا، هدف مش معقول.